السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بجميع متتبعي ومتتبعات قناة محمد الفلالي. اليوم إن شاء الله سوف نقوم بتصحيح بعض التمارين الخاصة بالسنة الثانية إعدادي مسلك دولي. كانت هذا. إذا complétez les légendes des schémas C-contre avec les mots suivants. On a la croûte continentale, on a la croûte océanique, on a le noyau externe, la manteau inférieure, le moho, manteau supérieur, discontinuité de Gutenberg, noyau interne et discontinuité de Lehmann. Donc, on a le schéma. Le schéma à côté, dans le côté droit, on a des lettres et on a des numéros. De 1 jusqu'à 6 et on a des lettres de A jusqu'à C. On va donner à chaque lettre ou bien à chaque numéro le nom correspondant. Donc, on va commencer par le 1. Donc, le 1, c'est la croûte continentale. Ça y est, c'est la croûte continentale. 2, c'est la croûte océanique. يعني الغلاف أو القشرة المحيطية. 3, c'est le manteau supérieur يعني الرداء العلوي. 4, c'est le manteau inférieur. كاين اللي غيقول لك على ان لو مونطو مقسم من ثلاثه، هو مقسم من ثلاثه ولكن على حسب اللي عطاونا المعطيات وعلى حسب داكشي اللي عطاونا، حيت ما ذكروناش هنا لو مونطون موين. صحيح، عندنا لو مونطون 4 سي لو مونطون انفيريور يعني الرداء السفلي. 5 سي لو نوايو اكسترن يعني النواة الخارجيه. Et 6 c'est le noyau interne. Et A c'est la discontinuité de Moho. B la discontinuité de Gutenberg. Et C c'est la discontinuité de Lehmann. Ça y est، نتمنى ان هادشي يكون واضح. هاد تصحيح قبالتكم. عندنا لا كروت كونتينونتال سي لو 1. عندنا واحد الشابو سور لو او، من سينا ما درناهاش، هي الغلاء، هي القشرة القارية. وعندنا لا كروت اوسيانيك اللي هي القشرة المحيطية. عندنا لو مونطو سيبيريور في 3 هي الرداء العلوي. في 4 عندنا لو مونطو انفيريور. في 5 عندنا لو نوايو اكسترن النواة الخارجية. وعندنا لو نوايو interne. Ça y est, le noyau externe est toujours, il prend un état qui est liquide. C'est pour cela les ondes sismiques S ne se propagent à ce niveau-là. Et on a le noyau interne, يعني النواة الداخلية ou bien البذرة ou bien la graine. C'est la même chose. Et on a des discontinuités. Ce sont des surfaces qui séparent entre deux enveloppes terrestres différentes. On a par exemple la discontinuité de Moho. Elle se trouve entre la croûte et le manteau. Ça y est. On a la discontinuité de Gutenberg. Elle sépare entre le manteau et le noyau. Alors que la discontinuité de Lehmann, elle sépare entre deux enveloppes, c'est le noyau externe et le noyau interne. Ça y est. La discontinuité de Moho se trouve à peu près d'entre 35 km. Gutenberg à peu près de 2900 km. Et la discontinuité de Lehmann se trouve à peu près dans 5155 km. صحيح، انا عطيتكم جميع المعلومات المرتبطه بهاد لي ديسكونتينيتي بليس لا ديفينيسيون ديال لي ديسكونتينيتي سيكو هو الانقطاع، كنسميه بالعربيه الانقطاع. يعني شنو هو الانقطاع؟ هي واحد المكان كيختلف ما بين او كيفصل ما بين غلافين مختلفين ديال الكره الارضيه، وعلى مستوى هذا الغلاف هذا او على مستوى هذا الانقطاع كيتم واحد التغير مفاجئ في السرعه والاتجاه ديال الموجات الزلزاليه. Maintenant, on passe à un autre exercice. Le schéma ci-contre montre la naissance d'un séisme. يعني هاد الوثيقة كتبين لنا الظهور أو التولد ديال واحد الزلزال. Sa propagation يعني الانتشار ديالو et ses effets sur le pays والتأثير ديالو على المناظر. La première question. Complétez les légendes suivantes. On va compléter les légendes suivantes. يعني غادي نعطيو داك الارقام اللي عندنا في الوثيقه، غادي نعطيوها الاسم المناسب ديالها. غنبداو
غنمشيو للوثيقه. عندنا منازل الفوق، عندنا دي سيركل بوانتيي، وعندنا واحد الاسهم في اتجاهات مختلفه، وعندنا واحد الشق. السهم رقم واحد كيمشي مباشره لداك الشق. شنو كنسميو داك الشق؟ لا كاسير. شنو كنسميو داك لا كاسير؟ يعني الكسر. كنسميوه، اسمع، كنسميوه سي لا فايل باللغه العربيه، كنسميوه الفالق. الفالق سي لا فاي. صافي. غنمشيو للثانيه. الجوج عندنا واحد النقطه كتواجد على مستوى سطح الارض. هذيك النقطه كتكون عموديه على واحد المنطقه اللي كيوقع فيها الكسر في الباطن، كنسميها ليبي سونتر. ليبي سونتر. صافي. سي ليبي سونتر هي المنطقه اللي كتعرف اقوى شدات زلزاليه، كتسميها ليبي سونتر. في ثلاثه شنو عندنا دي سيركل بوانتيي. هذوك لي سيركل كنسميوهم سي لي زوند سيسميك. عقل عليها، لي زوند سيسميك يعني الموجات الزلزاليه. كنعتذر. كنسميهم الموجات الزلزاليه. عندنا كات. 4 هي المنطقه اللي وقع فيها الكسر. واحد المنطقه في الباطن الارض كيوقع فيها الكسر، وهي مصدر الموجات الزلزاليه، كنسميها سي لو فويي، يعني البؤره الزلزاليه. لو فويي او بيان اون لابيل ايبو سونتر باش ايغريك. ايبو سونتر. صافي. ايبو سونتر. دونك عطينا دابا العناصر ديال هذا الرسم هذا. صافي. اذا كتلاحظوا واحد الاسهم هذوك كيبينوا لنا الاتجاهات الممكنه بالنسبه لي زوند سيسميك. لي زوند سيسميك. شنو خاصك تعرف نتايا؟ خاصك تعرف الديفينيسيون ديال لا فايل، غادي نشوفوه ان شاء الله في الدرس المقبل. لا فايل شنو كنقصدوا بلا فايل، على شنو هو لي بي سونتر، هي المنطقه اللي كتعرف اقوى شده زلزاليه وكتكون عموديه على البؤره. خاصك تعرفها. خاصك تعرف لي زوند سيسميك الانواع ديالهم، وكل واحد باش كيمتاز باي سرعه، والسرعه بطيئه، سرعه متوسطه، ولا سرعه سريعه. ولو فوي الديفينيسيون ديالها يعني لا زون كي او اون لا ريبتير او زون دو ريبتير et on a c'est l'origine de les ondes des ondes sismiques. صحيح. اذا هادو من المعلومات، وهادو انطلاقا كيشكلوا لنا واحد الزلزال. اذا باش نهضروا على الزلزال ضروري نذكروا هاد العناصر هادو. صحيح. خصنا نذكروهم باش تكون واحد الصوره ايجابيه في الذهن ديال المتعلم. صحيح. اذا مره اخرى ان شاء الله غادي نكمل لكم هذا الامتحان هذا. اذا ما كنبغيش نطول عليكم الفيديو بزاف وباش ما يتحسش الانسان بالملل، وان شاء الله راني غادي نعطيكم الامتحان كله، غادي نعطيه التصحيح ديالو. اذا كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، وان شاء الله ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. ما تنساش اللي تفرج الفيديو ما ينساش انه يدير لايك ويدير كومونتير باش نعرفوا انه راه شاف الفيديو. وان شاء الله كنتمنى لكم مره اخرى التوفيق والنجاح، وما تنساوش انه مزيدا من الحيطه والحذر بخصوص المتحور ديال اوميكرون. رعاكم الله. مع السلامه.